من زمان ما شفنا هالوش الحلو يا ابو مصطفى. انت واحد رخيص. تعرف انك بسطني، لانه غرورك هاد رح ياخذني لمحلات انا بحبها كثير وبدي اياها. شوف ابو مصطفى، اللعبة انتهت خلص، ال game مثل ما بيقولوا over. بكل لعبة في واحد منتصر وفي واحد خسران. طبيعي واحد مثلك يحكي هالحكي، صدقني بعمره ما كان الخسيس منتصر ولا حيصير. هو سؤال واحد ما في غيره، طلع فيني منيح. أبو رولا كان يوثق فيك لأنك رجال ومعه حق، لكن قبل ما يموت كان في بين ايديه عرض، صح؟ صح. هذا الهرد وينه؟ حتى لو بعرف فكرك رح اقول لك. كنعان، أبو رولا وأبو زياد وأبو أدهم واللي قبلهم واللي قبلهم واللي قبلهم، تذكر منيح، هم السابقون وأنتم اللاحقون.